سلام. Voilà، هاي لك الشوكولا اللي خدمناها البارح. نبداو باول مكون، هي مكونات موجودة في كل بيت جزائري. عندكم تمسخر. Bon، انا عندي شوية des noisettes حمصتهم، تحمصوهم، تسخنوهم شوية وترحوهم حتى يطلقوا الزيت تاعهم. Sinon اللي ما عندهاش les noisettes دير غير l'extrait، واللي ما عندهاش l'extrait دير un sachet ولا deux تاع نيسكافي هذوك الصغار. قلت لكم اللي دارت les noisettes ترحيهم très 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 bien حتى يطلق الزيت. Après عندنا كاس حليب، عندنا كاس سكر ناقص، ديروه ناقص parce que لو كان ديرو كاس تجي حلوة بزاف، ونص كاس لحظة ونص كاس cacao marron. نرحوهم très très bien. كي يتخلطوا مليح نزيدو نص كاس زيت، هذا الزيت هو اللي يطلعها وتولي عاد ثقيلة. Et voilà، نخلطو الزيت très très bien. هذه هي، 5 دقائق وانتي درتي شوكولا. هاوليك شوفوا، هكذا راهي تبان خفيفة، بصح كي زادت قعدت انا زادت ولات لي ثقيلة اكثر واكثر، كي تقعد تعود ثقيلة. هذه هي الشوكولا تاعنا.